أخواتي المشاهدين الكرام، في الدورة التدريبية الثالثة التابعة للمعهد الإسلامي العربي المنعقدة في رحاب الجامعة العربية دار العلوم الأكاديمية راجبا كاتماندو. ونحن بمناسبة في هذه الدورة التابعة للمعهد، المعهد يهتم بعقد الدورات. فمن تلك الدورات هذه الدورة الثالثة. الدورات هي تنظم جميع النشاطات التي هي تحث الطلاب للتمهر والبراعة في اللغة العربية. فمن تلك النشاطات هذا هو النشاط وهذا هو البرنامج باسم التمثيل لطبخ الطعام. ففي هذا البرنامج يقدم الطلاب البرامج الكثيرة المختلفة من أنواعها. هي هذه برامج هي تحث الطلاب وتحرزهم على الحفظ المفردات المتعلقة بالخضروات والمبيعات والمأكولات والمشروبات وما إلى ذلك من الأمور كلها. فأيضا يستخدم الطلبة في هذه البرامج الأبيات والتعبيرات وما إلى ذلك. وهؤلاء الطلاب إنهم يقدمون البرامج حسب ولاياتهم وحسب مناطقهم وحسب عاصمتهم أيضا. فهذا هو البرنامج سيبدأ إن شاء الله، فعليكم أن تلاحظوها بكل إمعان نظري. فها هو إليكم فقط.